وصلنا دوك للاسم نتاعنا اليوم في اوتو برو سيت نوفيل بيجو 208. alors من العام 83 من 205 لي سيتادين الكل تاع الماركه الفرنساويه نجحوا في العالم اجمع 205 206 207 وال 208 القديمه. موديلنا اليوم خلى نفس الاسم 208 اما على عكس كونكورون ديريكت الكليو اللي حافظت على نفس الديزاين اون ايفولوشن صغيره هوني تبدلت بكلها واحسن هكا خاطر ولينا عندنا اون فواتور تري ايكيليبري ان ديزاين ديناميك شخصيه قويه زاده بالكابو الطويل اللي يوفى على الكالندر هذه الكبيره داير بها ليكليراج ليد لا نوفيل سيناتور لومينوز بيجو اللي دشنتها ال 508 ماشيه بالطول وكيما على ال 508 نلقاو فوق الكابو النوامر هذم اللي يمثلوا اسمها 208. Sur cette très belle version GT Line, on a des pare-chocs sport, des jantes ZA sport. وحاجة نادرة وعجبتني برشا هما لي باساج دو رو هوني en noir laqué كيما لي ريتروفيزور والسبويلر اريير اللي ماشي مع السقف الأكحل خاطر عندنا ان توا بانوراميك اون فيرسيون فول اوبشن اون كونفيغوراسيون جون اي نوار اللي خارجة عليها برشا. عندنا une toute nouvelle plateforme CMP اللي تخلي 208 تربح 8 سنتي في الطول بالمقارنة مع الموديل القديم برشا ولات تفوت ل 4 متر والمرة تفوت ل 4 متر و4 و5 سنتي بالضبط وفي نفس الوقت ولات أوطى من قبل وأعرض الشيء هذا يزيد في الكوتي ديناميك نتاع الكربة والكوتي سبورتيف. بالتالي اجناب منفوخين بارشوك مخدوم كما تشوفوا بالخط هذا ذكرني شويه ال 205 وحاجه باهيه ان اوماج ليها هي في الفيرسيون اليوم سبور جي تي لاين عندنا ان سبويلر اون دوبل سورتي ديشابمون عندنا 130 زيله كهرباء قويه دونك لا سيناتور لومينوز موجوده كالعاده عند بيجو لي 3 غريف وكيما على 508 مربوطين بالبوندو هذا الاكحل. توا باش نعطيكم رايي بيخصني كان انا قبل في جيل القديم ما بين ال 208 والكليو كانت تعجبني الكليو توا ما بين الكليو الجديده وال 208 من غير حتى شك تعجبني ال 208 اكثر اون فواتور تري ديناميك تري سبورتيف دي كونفيغوراسيون مزيانين برشا مازلنا ما شفناش الداخلين اما هو زاد شباب تشوفوهم بعد شويه دونك عندي انا سيت نوفيل 208 تاع كهرباء اللي موجوده في الكاتيجوري دي سيتادين. من الداخل نعرفوا رواحنا في وسط اون بيجو عندنا لي زيكسكلوزيفيتي نتاع الماركه الفرنساويه موجودين كان عندها الكوكبيت سور الفي لاي كوكبيت لي كونتور هذم اللي عاليين لو بتي فولون شي هذا يزيد في ميور فيزيون هوني بلاصه لي كونتور مزيانه ياسر مخدومه برشا كيما تنجموا تشوفوا دي كونتور نوميريك افيك افي 3 دي هو زاد ياسر شباب تحسنت برشا بالمقارنه مع الموديل القديم على بوينت دو لا تكنولوجي في الفيرسيون هذه جي تي لاين تحسنت زاد في الجوده عندنا هوني دو كوير افيك اون سوربيكور خضراء مزيانه ياسر ان تري بال éclairage d'ambiance هوني des inserts effet carbone du noir laqué les touches piano زاد كيما على 508 وال 3008 ال 208 هذه كيما من برا عندها الشخصيه نتاعها سا بروبر بيرسوناليتي ما تشبه حتى كهرباء اخرى عندنا برشا اوبسيونات زاد كيما هوني ان ايكران 10.3 بوس نجموا نختاروا ما بين 7 بوس و 10 بوس وبرشا اوبسيونات منهم التوا بانوراميك. دونك في وسط سيت نوفيل 208 نكملوا ليسي نتاعنا اول حاجه نلاحظوها كالعاده عند بيجو ماركه الفرنساويه عندها سي كود ستيليستيك سواء من برا في السيناتور لومينوز في الديزاين نتاعها ومن الداخل افيك سي فامو كونتور سور الفي اللي حكيت لكم عليهم لاي كوكبيت موجودين توا على الجام الكل يسهلوا الفيزيبيليتي نتاع السائق هكا نقعدوا عندنا اون بون فيزيون على الكياس الفولون زاد صغير اصغر من الفولونات نتاع الكراهب الاخرين يعطينا هو احساس سبور اكثر من العاده سورتو بالفيرسيون هذه 130 شيفو الوغ فما بليزيور موتوريزاسيون
3 اسانس 1 لتر 2 من 75 حتكشي 130 زيله. عندنا واحده انترميديير اللي عندها 100 زيله، الاكثريه هي اللي باش تكون موجوده في تونس. اون موتوريزاسيون ديزل زاده et un moteur électrique أول مرة à 200 litres. À cette version 130 chevaux, nous avons comme une version sport sportive. On a des bonnes accélérations. Les reprises, on est accouplé à la boîte EAT8, la boîte Peugeot. Il y a 8 vitesses. On a les palettes au volant. الشاسي تحسن خاصة في لي فيراج الديريكسيون مكبوسة باهية. نسوق في نفس الوقت اللي نقصوا في السرعة. البيجو 208 هي اون سيتادين كرهبة نتاع وسط بلاد وكيخموا برشا على الراحة نتاع سياقتها كي نسوقوها في الزناقي في لي رويال ابا ريجيم كي نمشيو بالشوية. دونك une ambiance sport في الفيرسيون هذه بالكلاسي سبور. دونك اما سبور زاده حتى في الفيرسيون عاديه بالفولون هذا امي بلا. لانكلينيزون زاده تاع البلانش دو بور اللي دايره للسائق تعطينا احساس تاع اون فواتور سبورتيف. 208 هذه تحسنت دونك سور تو لي بوان في الشكل البراني الداخلاني. التكنولوجيا اللي موجوده في وسطها في سياقتها زاده الشاسي تبدل برشا. بلاتفورم الجديده سي ام بي تزيد في الراحه نتاع الكهرباء كيما لي نوفيل سسبونسيون. قلت لي بوجو كانت الكونسوماسيون نتاعهم الاستهلاك نتاع الكهرباء هذه متوازن. للفيرسيون 100 جو احسبوا تقريبا 5 لترات ونص لل 100 كيلومتر، حاجه باهيه برشا. عندنا هوني ديفيرون مود دو كوندويت، ثلاثه الكل في الكل. مود ايكونوميك pour une conduite donc économique, mode normal et un mode sport qui m'adore. وصلنا دونك للاسي نتاعنا اليوم في اوتو برو البي ام دبليو سيري 1 اخر جيل الثالث. خرجت توا عندها 15 سنه دونك غيرتها تقريبا كل 7-8 سنين. الوغ بي ام دبليو معروفه بالفيابيليتي والسبورتيفيتي نتاع الكهرباء في العاده دي بروبولسيون في العاده. خاطر اليوم الكهرباء هذه ولات اون تراكسيون يعني القوه الكل تتعدى للعجل القدامين. عندها دوك نفس البلاتفورم مع لي بي ام دبليو اكس 1 اكس 2 والسيري 2 مونوسباس. النتيجه الكابو موتور اصغر من قبل اما عندها يمين فلويد خاصه على جناب الشبابك التيلانين ماشيين يصغروا. ومن القدام لاذوي جواد ماشيين على طول الفاس افون. كالندر جديده زاده ما عادش اون دو بلوك كيما قبل نفس البلوك كيما تنجموا نشوفوا. هوني عندنا اون فيرسيون موتور سبور دونك ان باك سبور افيك دي زونتري دير على جناب. الديسان تاع الكالندر زاده متغير كيما اللون الكهرباء بلو موتور سبور. Ain't trying to pressure her. She messed with the temperature. Hard wrote the song, but I am the messenger. Through the metropolis. لو عملت لي زادة تغيرت على قبل خاصة لاذوي اللي ولاو أجود برشا. أنا بارتي هذه اللي تعجبني أكثر وحدة في الكهرباء خاصة بالباك ام افيك لي دو غروس سورتي ديشابمون. وما تظهرش هكا أما أقصر من قبل. أقصر بشوية نص سنتي أما في نفس الوقت ربحة الفدا دايوغ قايد باش نكتشفوها من الداخل. من الداخل تحسنت برشا على قبل. فينيسيون هايله. ذكرنا نوفيل سيري 3 دايوغ البلانش دو بور تاع البي ام دبليو سيري 3. نلقاو لي كونتور ديجيتال الجراند ايكران هذايا تحت منه ان بتيت ايكران للكليماتيزاسيون مزيان برشا سي تري براتيك. البلوك هذايا الكل ولا للكليماتيزاسيون. كل شيء كي العاده عند بي ام دبليو داير للسائق سي نورمال نجمو نقولوا متخصو كان هو.
عندنا دونك ليكرون هذا كبير تكتيل واضح برشا، اما نجموا نتحكموا فيه بالمولات هذه، وهذه حاجه هايله خاطر لي زيكرون تكتيل يستحقوا اكثر كونسنتراسيون، اكثر وقت نقعدوا نغزروا لهم ونضيعوا الكياس. بالمولات هذه نجموا نعملوا كل شيء كي ننزلوا على هوم. عندنا لي ديفيرونت فونكسيون تاع الكهرباء ميديال جي بي اس كار زاده. في الفيرسيون هذه سبور نتاعنا نجموا نختاروا بلوزيور مود دو كوندويت، اون كونفيغوراسيون سبيسيفيك زاده نتاع كرهبنا تمشي من السسبونسيون للديريكسيون حتى تكشي البوات دو فيتيس. Alors le Mercedes Classe A, sa concurrente directe عملت البوز كي خرجت عملوا بالتكنولوجيا اللي كانت موجوده فيها بي ام دبليو. تعطينا دونك اليوم زاده كهرباء كونيكتي كونترولابل بصوتنا بالتليفون زاده. بون مازلنا ما نجموش نسوقوها، ما نجمو نخدموها، نجمو زاده نحلوا ونسكروا البيبان، نلقاو زاده لورديناتور دو بور في التليفون. بروميير مونديال زاده عندنا اون اوبسيون بون ما عرفتش كان باش تصلح برشا، اما الكهرباء تسجل لي 50 ديرني متر اللي عملناهم ونلقاو فلسه كي ننزلوا عليها تنجم توخر لي 50 ديرني متر هذوما بنفس الطريقه. بون الشيء هذا ينجم يصلح كان نلقاو مثلا كاس مسكر ولازمنا نوخروا توخر وحده من غير ما نمشي الورا. واحنا اليوم دوك جاتنا الفرصه باش نجربوا cette version sport. Donc نعملوا une petite parenthèse عليها. عندنا les tout nouveaux sièges baquets motor sport مزيانين برشا avec repose-tête intégré, appui latéral خارق العاده, des rappels motor sport زاده, un éclairage lumineux شباب برشا, volant M pédalier en aluminium ou surpiqûre زرقاء à tableau de bord. Alors نتعبيهم من التالي حاجة مهمة برشا في الكرهب هذم لي كومباكت خاطر ماهمش طويل ياسر. دوك نحبوا فضاء في وسطهم. بي ام دبليو خدمت برشا الفولي هذا، دوك انا طولي فوق المتر و80 عندي فضاء للساقية. زاد الكاردو توا باهية 3 بلاس. التونيل سنترال اللي كان موجود قبل للبروبولسيون نقص، دوك ولات تهز 3 من الناس بالمرتاح. نلقاو راحتنا في وسطها زاد افيك دي بور يو اس بي. كان نبداو زوز ان اكودوار سنترال افيك بورت موبيل. حاجة أخرى مهمة في الكرهب هذا هو الفوليوم دو كوفر، زاد تكبرت فيه. ربحنا 20 لتر بالمقارنة مع الموديل القديم عندنا هوني 380 لتر. اي اوفرتور الكتريك حاجة نادرة برشا على الكرهب هذم الصغار. بي ام دبليو كي العادة تخمم على الراحة تاع حورة فيها. عندنا كوفر دونك غرق افيك ان باك دو رونجمون. Alors on calme donc les internes qui host cette nouvelle 135i. On a une version très sport. On a le rappel de Motorsport. On a le compteur digital Makobali M135i. Grâce à Tankin Khadmoa. Saute le Karaba. Avec ce petit retour de flamme, les échappements libres pour l'Alium. Une tâche pour me lire. Donc c'est parti, mode D. أكثر حاجة اللي تغيرت كما قلت لكم ماهيش فيزيبل ما نشوفوهاش هي الترانسميسيون ولات اون تراكسيون. قبل القوى الكل كانت تتعدى على العجلة اليمين خاصية عند لي بي ام دبليو اللي كانت تعطي احساس بمتعة كبيرة في سياقتها. اليوم ولات اون تراكسيون بكل شيء على العجلة القدامين. نجمنا دونك نضيعوا بوكو دو بليزير دو كوندويت. اما لا فضل اون تري بون ريبارتيسيون دي ماس كيما تعرف تخدمها بي ام دبليو تقريبا 50-50 يعني 50% نتاع الوزن الكهرباء جاي من القدام و50 من التالي. كي نقسموا الكهرباء في زوز سي دو 50-50 تقريبا. يعطي احساس هايل في سياقتها في الإكليراج خير برشا من لي زوديا 3 لي مرسيدس كلاس A مثلا. بالديفيرونسيال تورسون زاده يعطي اكثر قوه للعجله اللي تستحق دور اكثر وحده، ويفريني زاده العجالي اللي ما نستحقوهمش بور اون ميور ريبارتيسيون تاع البويسونس نتاع الكهرباء نتاع الاكسيليراسيون. دونك اليوم موديلنا عنده فوق 300 زايله 306 بالضبط.
نتيجة دي بيرفورمانس اكسبسيونيل بالحق. أقل من 5 ثواني من 0 ل 100 كيلومتر في الساعة. دي زاكسيليراسيون قويين برشا. موجود فيه اللونش كنترول، بوات دو فيتيس هايلة. عندنا تو الأدي إن موتور سبورت. عندنا كيما يعيطولو ان فرانس لا سونساسيون دو كو دو بيي، خاصة كي نعديو لو 3 رابور. الكهرباء تعطينا ضربة صحيحة. وتجاوب ابا ريجيم حتكشي فوق لي 6000 تور مينوت. موتور قوي برشا دونك تري بيرفورمون، خاصة كي نحطو المود سبور في السيليكتور دو كوندويت. الكهرباء تجاوب انستانتانيمون كيما تشوفو avec une très belle sonorité. وكان ما قلقنيش الباساج من البروبولسيون للتراكسيون، خدمته مليح بي ام دبليو. وزاد الماركه الالمانيه عملت اون انكيت قبل ما تبدل موديلها، سهلت الكليونات اللي عندهم دي سيري 1 كان الشيء هذا باش يقلقهم، والاكثريه جاوبوا ليه ما يهمهمش التيب دو ترانسميسيون. عجبتني زاده خدمة الشاسي سبورتيف أكثر حتى من الموديل القديم. سسبنسيون هايلة حتى كان مكبوسة شوية، خاصة كي نمشيو بالشوية. الكهرباء هذه ان موديل سبورتيف لي موتوريزاسيون صغار بسسبنسيون عادية. الحقيقة ما حسيناش المشكلة هذه. أما عندنا اليوم السسبنسيون بيلوتي سيلكت درايف، اون اوبسيون اللي تخلينا نختاروا ما بين ديفيرون مود دو سسبنسيون من السبور للكونفور.